السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، لا شك أن تحرير بلاد الأفغان من سلطة الأمريكان وقوات الناتو سبب عظيم لفرحة المؤمنين، بحيث أخرج الله تعالى عدوا ماكرا من بلد من بلاد المسلمين وكبته. ولكن للأسف الشديد جعل هذا بعض الناس وسيلة لنيل أهدافهم الخبيثة وطريقا للوقيعة في حكام بلاد الحرمين الشريفين حفظهم الله تعالى وحرس بلاد الحرمين، بحيث نوه على الناس أن هذا الأمر فتح لجماعة معينة، وأنه مفتاح لفتح بلاد الحرمين كما زعموا قاتلهم الله أن يؤفكون. فانظر إلى شدة خبثهم، حيث تصوروا أن بلاد الحرمين في أيدي غاصبة. لا أعرف هذا الشخص المتكلم، ولكنه تكلم أمام جمع من الناس، فلربما يعرفه كثير منا، وربما لا يوافقه كثير من مسؤولي الإمارة الإسلامية، لكن ينبغي ويلزم الحذر من مثل هذه الأغبياء، من مثل هؤلاء الأغبياء الذين هم حلقة في سلسلة مشاكل الأمة، ويريدون أن يفرقوا على الأمة شملهم. وسأترجم للعربية كلامه، فإنه يقول: نهنئكم بهذا الفتح العظيم أقامه الله إلى الدوام، وندعو أن يمكن الله على الدوام للإمارة الإسلامية في أفغانستان نظام الشريعة المحمدية باستحكام، وجعله الله سببا لتحرير بلاد الحرمين. فاللهم غفرا أيها الإخوة الكرام، أليست بلاد الحرمين الشريفين محررة وفي أيد آمنة؟ الله تعالى المسؤول أن يهدينا للتي هي أقوم.